وانا يتيم، بس انا واخوي عايشين بالبيت. لا انت يتيم شنو؟ انت غير شايب اكبر من شنو يتيم؟ نعم، اخوتي ميتين، امي ابوي، اخواني. هو طبيعي إخواني. امك تموت، انت غير عمرك زين. 80 طلابه، هو طبيعي امك 55 تموت وأبوك سنة. يموت. 55 سنة. 55 سنة. إيه. طبيعي اليتيم، هذا اليتيم 10 سنوات ما اقدر اشتغل، كل ساعة اقعد، كل ساعة اقعد. اقل 15 اذا مريض. مات والده نسميه تعبان. يتيم. تعبان. مو 55 يتيم. زين، وما عندي احد. بالمناسبة. كفيلك الله ما عندي احد. انا دقيقة يا أبي. يعني تجي في بالي هذه ومضات الامام علي عليه السلام. يقول: ليس اليتيم الذي قد مات والده، ان اليتيم يتيم العلم والادب. يتيم حقيقة. فلا تقهر. يتيم العلم هو هذا اليتيم، ولكن هو بالمصطلح الماشي اللي عندنا ايضا هو يتيم الاب او الابوين. نعم، الله يحفظك يا عزيز ويبارك فيك. انت الان.